تخيلوا أن هذا الفيلم فاز ب11 جائزة أوسكار، لكن انتظروا، ما خفي كان أعظم وأغبى. بما أنكم أحببتم اكتشافاتي السابقة، وبفضل حاستي السابعة التي لا تنام، وجدت لكم أخطاء في تايتانيك ستجعلكم تتساءلون كيف لم نلاحظ هذا طوال 29 عاما. من السفن التي يتغير شكلها فجأة إلى الملابس التي تختفي وتظهر في ثوان. استعدوا وهيا نبدأ بأول مصيبة. الخطأ الأول. تذكرون أول لقاء لجاك مع روز، عندما كان جاك يحاول إقناع روز ألا تقفز من السفينة. في تلك اللحظة المؤثرة حكى لها جاك قصة عن طفولته ليرعبها من برودة الماء. قال لها بكل ثقة: لقد سقطت ذات مرة في مياه بحيرة وسوتا المتجمدة بينما كنت أصطاد السمك مع والدي، وشعرت وكأن آلاف السكاكين تنغرس في جسدي. يا له من مشهد مؤثر، صح؟ المصيبة هنا يا جماعة ليست في برودة الماء، بل في التاريخ. فيلم تايتانيك تدور أحداثه في عام 1912، لكن بحيرة ويسوتا التي حكى عنها جاك هي بحيرة اصطناعية لم يتم إنشاؤها أصلا إلا في عام 1917، أي بعد غرق السفينة ب5 سنوات. الخطأ الثاني. والآن دعونا نركز في جمال روز. هل تلاحظون تلك الشامة الرقيقة على وجهها؟ إنها علامة جمال مميزة، أليس كذلك؟ لكن يبدو أن هذه الشامة كان لها رأي آخر، وقررت أن تأخذ جولة في وجه روز خلال الفيلم. انظروا جيدا، في بداية الفيلم كانت الشامة على جهة اليمين من وجهها، لكن فجأة وفي مشاهد أخرى قررت الشامة بقدرة قادر أن تنتقل إلى جهة اليسار. المصيبة أن المخرج جيمس كاميرون اعترف لاحقا بهذا الخطأ، وقال إن بعض المشاهد تم عكسها في المونتاج لتبدو أفضل بصريا، ونسوا تماما أن الشامة ستنتقل من اليمين لليسار، يعني أن روز في الحقيقة كانت تمتلك شامة سحرية تسافر عبر وجهها أسرع من السفينة نفسها. الخطأ الثالث. هل كنت تعلم أن سفينة تايتانيك التي رأيتها في الفيلم الأسطوري كانت في الحقيقة نصف سفينة فقط؟ المخرج جيمس كاميرون وبسبب الميزانية الضخمة قرر بناء جهة واحدة فقط من السفينة، الجهة اليمنى، لكن المشكلة ظهرت عندما احتاجوا لتصوير مشهد مغادرة السفينة من الميناء، حيث كان يجب أن تظهر الجهة اليسرى. بدلا من بناء النصف الآخر قاموا بخدعة ذكية ومجنونة، قاموا بعكس كل شيء. الملابس، القبعات، وحتى لافتات السفينة كتبت بشكل مقلوب، وعند المونتاج قاموا بقلب الصورة لتبدو السفينة وكأنها في اتجاهها الصحيح. لكن التدقيق الشديد كشف بعض التفاصيل الصغيرة التي بقيت مقلوبة في شكل السفينة الخارجي، مما جعلها واحدة من أذكى وأغرب الأخطاء في تاريخ السينما. الخطأ الرابع. وصلنا الآن للحظة الحاسمة. السفينة تنقسم لنصفين والناس يصرخون، وجاك وروز يتمسكون ببعضهما فوق حافة السفينة وهي تسقط عموديا في المحيط. هل تتذكرون هذا المشهد الذي حبس أنفاسنا؟ ركزوا جيدا في هذا الرجل المسكين الذي يقف بجانبهما تماما. هل ترون سترة النجاة التي يرتديها؟ إنه مستعد تماما للسقوط في الماء، أليس كذلك؟ لكن فجأة وبمجرد أن بدأ بالسقوط اختفت سترة النجاة تماما. الرجل يسقط الآن بملابسه العادية وكأن السترة تبخرت في الهواء. يبدو أن ميزانية الفيلم الضخمة لم تكفي لتأمين سترة نجاة لهذا الكومبارس المسكين أثناء السقوط. المصيبة الأكبر أن هذا الخطأ يتكرر مع عدة أشخاص في نفس المشهد.
سترة تظهر وتختفي وكأننا في فيلم رعب وليس فيلم دراما. هل كان المخرج يتوقع أننا سنكون مشغولين بالبكاء ولن نلاحظ هذه التفاصيل؟ الخطأ الخامس، أكبر خديعة في تاريخ السينما. الكل بكى عندما غرق جاك تاركا روز فوق هذا الباب الخشبي، لكن هل لاحظتم المصيبة؟ المساحة بجانبها تكفي لجاك وربما لشخص ثالث أيضا. العلم أثبت أن الباب كان سيحملهما معا بسهولة. جاك لم يمت بسبب المحيط، بل مات لأن المخرج قرر إنهاء حياته رغم وجود متسع له. تخيلوا، ضحوا بالبطل من أجل الدراما وتجاهلوا أبسط قواعد الفيزياء. توقفوا عن البكاء فورا، جاك لم يكن مضطرا للموت. المصيبة أن المخرج قتل جاك بدم بارد فقط ليزيد من جرعة الدراما ويجعلنا نبكي. لكن بعيدا عن كل هذه المصائب والضحك، دعونا نكن منصفين. فيلم تايتانيك لم يحصد 11 جائزة أوسكار من فراغ، فبرغم هذه الهفوات البسيطة يظل واحدا من أعظم الإنتاجات السينمائية التي هزت مشاعر الملايين حول العالم. وصنع مخرجه جيمس كاميرون ملحمة بصرية وتاريخية لن تتكرر بسهولة. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.